حسين أحمد المدني عن فضيلة الشيخ شيخ الهند محمود حسن الديوبندي عن الشيخين الجليلين الكريمين عن الشيخ العلامة قاسم العلوم والخيرات محمد قاسم الدالوطني والشيخ العلامة فقيه العصر رشيد أحمد الجنجوي وهما يرويان عن العارف بالله شيخ عبد الغني المجددي عن مولانا الإمام الحجة الشيخ محمد إسحاق الدهلوي عن الشيخ شاه بن العزيز الدهلوي عن العارف بالله شيخ ولي الله أحمد بن عبد الرحيم الدهلوي قال أخبرنا الشيخ أبو طاهر محمد بن إبراهيم الكردي قال أخبرنا والد الشيخ إبراهيم الكردي قال قرأت على الشيخ أحمد القشاشي قال أخبرنا الشيخ أبو المواهب محمد بن عبد القدوس الشيخ إبراهيم بن أحمد التنوخي عن الشيخ أبي العباس أحمد بن أبي طالب الحجاري عن الشيخ سراج الدين حسين بن المبارك عن الشيخ أبي الوقت عبد الأول بن عيسى الهروي عن الشيخ أبي الحسن عبد الرحمن بن مظفر الشافعي عن الشيخ أبي محمد عبد الله بن أحمد السرفسي عن الشيخ أبي عبد الله محمد بن يوسف الفربري عن الإمام الجليل الحافظ الحجة أمير المؤمنين في الحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة بن بردزبة الجوفي البخاري رحمهم الله تعالى ومتعنا بفيوضهم وعلومهم آمين. قال باب قول الله تعالى ونضع الموازين القسط ليوم القيامة وأن أعمال بني آدم وقولهم توزن. وقال مجاهد القسطاس العدل بالرومية ويقال القسط مصدر المقسط وهو العادل وأما القاسط فهو الجائر. وبه قال حدثنا أحمد بن رشاد قال حدثنا محمد بن فضيل عن عمارة بن القعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم أجمعين قال قال النبي صلى الله عليه وسلم كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. بسم الله